السلام عليكم التونس الكل. بون انترنت، نحب نعلم الرأي العام انه انترنت هي مش نيابة عمومية. عندي قداش وانا نتظلم، وعندي قداش نتوجه للشعب التونسي كامل شنو اللي صاير في البلاد، انه جهازنا القضائي هو جهاز مجرم على بكرة أبيه. اني قدمت العديد من الشكاوي من اجل ارهاب الدولة اللي كان مسلط عليها من وقت بن علي، لاني انا كنت ضد اجرام الدولة اللي تسلط على بنتي باش يوليها أداة جريمة لصالح امرأة فاسدة. دونك النيابة العمومية عمرها ما كانت انترنت، دونك هذه اخر آلية كانت عندي باش نتظلم. وكان جات النيابة العمومية نتاعنا جهاز نزيه وجهاز غير اجرامي، ما كنتش نلتجأ اني نتوجه للشعب التونسي، نتوجه لكم الكل. دونك استغاثة في استغاثة في استغاثة، واللي هذا يحط الجام ويتعدى. هل انتم تربية حوارز ولا ما فهمتش انا؟ هل الشعب التونسي انتم تربية حوارز ولا شنو؟ هل انه انسان كي يستغيث بكم ويطلب حقه انه مواطن عادي معناتها يحارب في جهاز دولة، جهاز اجرامي بتمامه وكماله، وقدم العديد من الشكاوي اكحل على الابيض، وصلت الجبل، قطع رحم منظم في بلد الاسلام، وحتى حد فيكم اللي يتحرك؟ هل عندكم مصادر اخرى باش تواجهوا الحقائق؟ خلاف التحقيق القانوني لازم يكون يصير، وانه كل انسان يتحمل مسؤوليته ويمد الحجة مقابل الحجة. ولا سقيفة حمام عندكم، ولا انترنت عندكم سقيفة حمام، ولا انترنت هي كيفاش يقولوا مسامح كريم، ولا عندي ما نقول لك؟ لا، مش عندي ما نقول لك. هذه استغاثة اللي نقدم فيها انا للشعب التونسي. عندي قداش نقدم فيها؟ قدمت لكم كل ما هو سبب الوهنة اللي انتم عايشين فيها التوانسه الكل، سبب الاجرام اللي موجود في صلب الدولة، وحتى حتى فيكم حتى كومنتير اني وطنية تحكيوا عليها، واني محبة لولادكم اللي تحكيوا عليها، وانه احترام اللي تستحقوه، تستحقوا حتى احترام. دونك انتم تراو في الاجرام وساكتين عليه، انتم مجرمين. اول حاجة اول مجرم هو الشعب التونسي في حد ذاته. اذا انتم ما تسعاوش باش تطهروا المؤسسات نتاعكم، وتطهروا القضاء نتاعكم، وتطهروا كل ما هو في يديه كيفاش تقولوا مصير البلاد اللي قاعدة تتسرق في قيلة الله والنهار، وحتى حد فيكم لا يتحرك، اني عدالة مش تجيكم، واني كرامة مش تجيكم. قمة النفاق، تقولوا تحبوا ولادكم، ما تحبوش ولادكم. انتم ناس مجرمين، انتم ناس مجرمين، وكل ما هو ساكت على جريمة ومتستر عليها هو انسان مجرم. الوغ لا، انا طلبت تحقيق، مانيش طالب مزية من حتى حد، طالب فتح تحقيق، وعندي كل الاسباب باش نكون غاضب. انه انسان يتعدى لك على الحقوق نتاعك ويدمر لك حياتك كطبيب، الناس الكل ساكتة، الناس الكل ساكتة. علاش بيكم ما توجهوش؟ طلبت مواجهة الناس الكل، من ادنى كيفاش يقولوا مواطن حتى رئيس الجمهورية اللي هو متواطئ في الجريمة ضد الانسانية، جريمة ضد الشعب التونسي الكل. ساكتين، اقعدوا ساكتين. ما فيكم حتى حد راجل، مثقفين الكل نحكي معاكم، حتى حد لا فيكم راجل اللي هو ما بلغش الاستغاثة متاعي هذه وما طلبش انه يتحل تحقيق الدكتور همندي والقضية اللي صارت فيه والجريمة اللي صارت في حقه. ما هوش راجل وما هوش تونسي، وهو عميل، وهو خاين، هو خاين بلاده، واضح. دونك سكيفيه ليندا الهمندي اللي هي بنت تونسية على الارض التونسية، اللي هي طفلة من حقها في الحماية، ان يصير عليها كيفاش يقولوا استغلال ذهني لتوظيفها كأداة جريمة لخلق طلاق للضرر الزائف من طرف امرأة عاهرة. وكي نقول عاهرة نعرف اش قاعد نحكي، حلوا مذهب بوكم تحقيق، واضح. لكن ما يحبش يصدق نقولوا مذهب بوك، على خاطرك انت انسان ظالم، انسان يتظلم، وقالك عندي وثائقي وعندي كل ما هو اثباتات نتاعي، ولا متمكنوش من حقه في التحقيق. التحقيق عن طريق شكون؟ عن طريق نيابة عمومية فاسدة على بكرة أبيها. لشكون نلتجأ؟ وينك يا شعب تونس؟ كيفاش تحب لي نسميك؟ كيفاش تحب لي نسميك؟ كيفاش تحب انت تستحق الكرامة وانت ما تتكلمش؟ كيفاش تقول ما تحاربش المجرمين؟ كيفاش تحب لي نسميك؟ الوغ لا، جو نشيرش با لا سيمباتي دو كيك سو سوا. مانيش طالب لاني نستعطف في حتى انسان، ولاني طالب كيفاش يقولوا لا سيمباتي نتاع حتى انسان. طالب حقي، طالب فتح تحقيق، طالب فتح تحقيق وامام العلن زاد، ما عندي ما نخبي، واضح ولا؟ والكمشه الفساد وكمشه همل. اذا عندكم شكون قاعدين
يسعاوا للتشويه نتاعي في الظهر، الوغ نحبهم يظهروا من الظهر ويوريوني الخلق نتاعهم والوجوه نتاعهم. دونك انا ما تربيتش عند حارزه، والكلام إذا إنسان وصفته بما فيه هذا ليس من البذاءة، وإنما وصف بذاءته وليس من البذاءة في الخلق. دونك إنسان حاشاكم فاسد هو فاسد، وإنسان عاهر هو عاهر، وأنا هكا تربيت نسمي الأشياء بأسمائها. واضح ولا لا؟ الله الشعب التونسي المتخاذل هذايا بأئمته الفاسقين اللي هو بلاد إسلام وتعيش في قطع رحم منظم وتوظيف أطفال في توظيف إجرامي والناس الكل ساكتين، ومنظومة حماية الطفولة مجرمة على بكرة أبيها، ووزارة المرأة هي وزارة الشذوذ، هي وزارة الفساد. الله تحبوا تراو كيفاش يقولوا إثباتات؟ حلوا تحقيق. طلبت شأن مزية، طلبت حقي إنه يتحل تحقيق ويكون علني، وبما فيه الشخص المنصف المرزوقي اللي هو متواطئ مع المنظومة هذه، مش متواطئ، هو يكرس في الشذوذ في البلاد هذه، هو يخدم تعليمات أجنبية، تعليمات باش يدمر البلاد هذه من العمق، يدمركم من العمق. إذا أنتم كيفاش يقولوا ارتضيتوا لنفسكم الشذوذ كنظام مجتمعي وكنظام حياتي، الله أنتم قلة، وديما تقعد الفترة السليمة هي الفترة اللي كيفاش يقولوا جبل عليه الإنسان. ودونك ما تنجموش تدخلوا أي إنسان في الشذوذ. الناس اللي ارتضوا لأنفسهم إنه يبيعوا ضمايرهم، وإنه يبيعوا كيفاش يقولوا كرامة شعبهم، وإنه يبيعوا الثوابت متاعهم. الدنيا هذه قصيرة وما عندكم مين فارين. ودكتور همندي هذا مش يطيح فيكم واحد، كل ما هو حتى على الفيديو نتاعي حتى جا متعدى، هو مسؤول قدام ربي. أنا طلبت حلين تحقيق. قال لي ما يوزعش الفيديو نتاعي هذه، ما يوزعش الفيديو نتاعي القدم الكل، وانا نتظلم ونستغيث. طبيب قصوا لي الخبزه نتاعهم من جراء جهاز قضائي اجرامي، زوجه فاسده كي يقول لكم حاشاكم وحاشا قدركم قحبه، جو سيدك وجه بارل. اذا يولي جهاز القضاء يفجر بنسائكم، اذا انتم ارتضيتوا لانفسكم ان تكونوا ديوثين، سي فوتر افير. الفيديو هذه ماهيش للديوثين، الفيديو هذه الناس حقانيين، الفيديو هذه مش للناس اللي زكيوا المحامين الفاسدين اللي يفجروا لكم من ساكم يا ولاد القحبه، حاشا من يسمع. دونك سكي في الناس هذوما كيفاش نقولوا ماهمش معنيين. كل ما هو ينتمي لعماده الاطباء نتاعنا اللي استنجدت بها، كان جات كوربوراسيون دي زافوكا راهم وقفوا مع بعضهم خاطر كمشى فساد. اما احنا لي ميدسان سامحني ما فيكم حتى حد راجل، ونقولها لكم بكل وضوح. Et je n'ai rien à foutre même, j'étais parmi les meilleurs médecins. Et vous le savez tous. البغض والحسد اللي كان كيفاش يقولوا مرصود كنت مرصود له، كيفاش يقولوا يعرفوه الناس الكل. الناس الكل تعرف قدراتي شنية دكتور همندي. انا دمرتوا لي كيفاش يقولوا حياتي وخبزتي، عديت عمري كامل كيفاش يقولوا راهن روحي للكرومه من اجل بلادي. عمري ما كيفاش يقولوا ما قلبت ننتصر لنفسي جامي، وكل شيء مثبت. باش تعديوني في النسيان 4 سنين خبزتي مقطوعه، بنتي ما نجمش نراها. ترضاو لرواحكم حتى 4 ساعة ما تراوش صغاركم، ترضاو لرواحكم ان صغاركم كيفاش يقولوا يوليو اداة جريمه في حقكم؟ ترضاو؟ واجهوا واش طلبت منكم، واجهوا حلوا تحقيق. يقول لكم القضاء نتاعكم مجرم، الله قولوا لي كيفاش نمد لكم الاثباتات. alors les crapules qui se taisent sur le crime اللي انا جيت فيكتيم، واللي انا ننزف عندي 4 سنين ودمي سايل وانتم بتتفرجوا. alors لا منين جيتكم عباد؟ انتم منين جيتوا عباد؟ انتم منين جيتوا عباد؟ اصلا منين جيتوا عباد؟ منين تحبوا ولادكم؟ انا عمري كامل دفعتوا على بلادي، حسبي الله ونعم الوكيل، هو شاهد عليا في كل شيء. alors لا اذا فيكم حد راجل يجيب الهمل الكل من رئيس الجمهورية متاعكم لجميع جهاز القضاء متاعكم يبقوا يواجهوني قدام العلن وليس لدي شيء أخفيه، يجيبوا حتى المخابرات متاعكم. واضح؟ الله يظل ما نجمش نكون بأكثر وضوح من هكا. إذا اللي صار عليا صار عليكم وقعدتوا ساكتين، الله لا إن شاء الله تمشيوا لجهنم وبئس المصير. وإذا كنتم ناس حقانيين الله عديوا الفيديو متاعي هذه وقوموا طالبوا بفتح تحقيق في قضية دكتور همندي، الشخص هذا المواطن هذا التونسي. شنو اللي صار فيه؟ نطلبوا تحقيق. شنو اللي دمر له حياته؟ انسان 43 سنه عمره ما عنده حتى مشكله في حياته البسكول بالدرجه الكارثيه هذه. والطفله اللي اسمها ليندا الهمندي اللي هي تو موظف عليها غسل الدماغ
مو منهج لتشويه جميع التمثلات نتاعها، واللي عندها حق في الحمايه كطفله تونسيه من اي خطر معنوي كان مش مادي برك. الاغلاء اذا ذوي الاختصاص في الطب النفسي هما بيدهم حاميها حراميها وعلى راسهم احلام بالحاج الفاسده الصهيونيه، الاغلاء حلو التحقيق، حلو تحقيق. عديد من الشكاوي مقدمه اكحل على الابيض عند 4 سنين وما يتستروا على المجرمين هذوما. افهموا شنو البلاد نتاعكم المستهدفت له. اللغه اللي ما يوزعش الفيديو نتاع هذه نقولوا لعنه الله عليك، لعنه الله عليك، ولعنه الله عليك الى يوم الدين. كمواطن بسيط ولا كراجل قضاء ولا كطبيب زميل لي انا ولا كما من منظومه حمايه الطفوله ولا من اي مواطن تونسي اللي هو يدعي انه يحب ولاده، انت ما تحبش ولادك، بلادك ماشيه للهاويه عن طريق السفهاء وعن طريق الفاسدين وانت ساكت. لا، انا اللي عليه عملته، انا اللي عليه بلغته. هذه مش استغاثه من اجل شخصيا ومن اجل بنتي برك، بلادنا كامله ماشيه للهاويه. لا، اعرفوا شكون قاعد يسطر لكم في منهج الحياه نتاعكم، اعرفوا الاعلام فاش قاعد يدمغش فيكم، اعرفوا الحقيقه وين موجوده. لا، وجهي معري ظاهر قدامكم الكل، اسمي دكتور همندي، واضح ولا لا؟ ناقص كيف ما اكثرش من الوضوح هذايا. يبقى خرجوا لي حاشا من يسمع ولاد القحبه اللي هما مخبين وراء البيروات نتاعهم في اروقه الدوله نتاعنا الفساد المجرمه اللي قاموا باجرام دوله تام في حق مواطن اللي هو طالب مواجهتهم وهما مخبين كي قحاب وراء البيروات نتاعهم. مانيش باش نسميهم بلغه متهذبه، انا تربيت متهذب، اما مع ناس مجرمين نسميهم باللي فيهم، باسكو اللي بيع شرف بلاده هو قحبه، ورئيس الجمهوريه هذا هو قحبتكم الجديده. وانتم الشعب، انتم شعب اذا رضيتوا ان تكون على راس دولتكم حكومه قحاب ورئيس قحبه الجهات خارجيه، alors là vous êtes aussi des putes comme vos gouvernants. واضح؟ لو كان اللي يبيع شرفه، اللي يبيع شرف بلاده هو قحبه لا غير، لا غير. ما نعرفش ندور هكا على اليمين وعلى اليسار، جو في دروا او بوت. واضح؟ واذا الخيانه ولات عندكم وجهه نظر، لا تستاهلوا كل ما هو مش يحل بكم، فهمت؟ تستاهلوا البخس وتستاهلوا كيفاش يقولوا الوهن، ومش حتى يستبيحوكم الكل. فوزات دو بيتاي، فوزات دو بيتاي. Alors si vous n'êtes pas du bétail, prouvez le contraire. Demandez qu'on ouvre une enquête في الجريمه اللي صارت في حق دكتور همندي محمود الهمندي المواطن البسيط اللي قدامكم، ونواجهكم من رئيس جمهوريتكم لأدنى عون في الدولة متاعكم. واضح؟ يظهر لي هنا كملت الكلام نتاعي، وما عادش باش نجم نحل لكم عينيكم اكثر على اللي مستهدفت للبلاد التونسيه. ما تحبوش تعرفوا الحقيقه، اللي ما يحبش يعرف الحقيقه برا ربي يعطيه الاعماء، وان شاء الله اللي صار عليه انا يصير عليه هو وقت تو يعرفش معناتها انسان كي يستنجد وانت ما تقومش بالنجده نتاعو، تعرف شنو الواقع نتاعها. كي ترى انسان ينزف على حافه الطريق وما تجدوش، تعرف اش معناتها كي يصير عليك، وتعرف نهار اخر الدنيا فيها الحساب والعقاب، مش في الدنيا ذي برك، الحساب والعقاب عند ربي. انا هذوما الكل ما يكبر فيهم حتى عاد في عيني. واضح ولا؟ مش معناتها اللي انا متعلي ولا نحسب روحي، لا، انا انسان بسيط وعادي جدا، لكن عندي حقوق كما عندي واجبات. عندي حقوق، انا عمري ما تخاذلت بالواجب نتاعي، قمت بجميع واجباتي وابعد ما اللي تتصوروه في بالكم، وليس مزايده، ابعد ما اللي تتصوروه في بالكم من اجل البلاد هذه. عديت عمري كامل على اجل البلاد هذه، اش قدمت لي البلاد هذه، دمرت لي حياتي. الله انا طالب حقي، مانيش طالب، مانيش نستجدي فيكم، ولا مانيش كيفاش يقولوا طالب مزيه، انا نستغيث وطالب حقي، طالب حقي. حقي ما نتنازلش عليه. اذا انتم الشعب يرتضي لنفسه انه يسلم في حقوقه، سي فوت خفاف. انا حقي مانيش مسلم فيه لين نموت. والسلام عليكم.